أنا بنت يتيمة من الأب والأم، وأدم نحس وشؤم على كل حد يعرفني، والناس كلها كانت بتخاف مني. يا ريت وانتوا بتسمعوا حكايتي تركزوا فيها كويس جدا، ومحدش يحكم عليا إلا لما يحط نفسه مكاني. طبعا قبل ما أبدأ حكايتي النهاردة لا يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا بنت يتيمة الأب والأم، أبويا مات وأمي كانت لسه حامل فيا، ويوم الولادة للأسف أمي كمان ماتت. وطبعا قرايبي كلهم خافوا ياخدوني وقالوا عليا شؤم ونحس، وسابوني لجارتنا. فجارتنا قررت إنها تاخدني تربيني مع أولادها، هي عندها 3 أولاد، ولد وبنتين. وبعد كده قررت إنها تطلع لي شهادة ميلاد باسمها واسم جوزها، يعني أنا كده على الورق بقيت بنتهم وأخت أولادهم، لحد ما وصلت 10 سنين. وأمي اللي ربتني ماتت. بعدها ب3 سنين أبويا اللي رباني مات هو كمان، وكده عشت أنا وإخواتي لوحدنا. هما كانوا أكبر مني بمسافة كبيرة، ودايما كانوا بيتجمعوا مع بعض وكانوا راميني. كنت بقول بسبب إن أنا صغيرة شوية وتفكيرنا مش زي بعض. وعشت أيام صعبة جدا ومفيش حد كان بيحن عليا، لحد ما عدت السنين وأخدت الدبلوم. وهنا لقيت أخويا بيقول لي لازم أنزل أشتغل، وفعلا نزلت اشتغلت. وكل مرتب أنا كنت بقبضه كنت بديه لأخويا، وطبعا ما كنتش باخد منه أي حاجة إلا حاجات بسيطة جدا تكفي مواصلاتي ويدوبك مصروف بسيط جدا، وكنت محرومة من كل حاجة. وعدت السنين وأنا في ذل وإهانة مع إخواتي، ومش عارفة إيه السبب، لحد ما وصلت 25 سنة. وكنت واقفة في المطبخ وسمعت عمتي بتتكلم معاهم وبتقول لهم: هي البنت دي قاعدة لحد دلوقتي ليه؟ المفروض دي مش أختكم، وأدمها كان شؤم علينا ونحس، فالمفروض تمشوها. ساعتها قالوا لها: هي مش هتلاقي مكان يلمها أصلا، هنوديها فين؟ في الوقت ده دخلت عليهم وبصيت لعمتي وقلت لها: هو أنت بتتكلمي على مين؟ قالت لي: بتكلم عليكي طبعا. قلت لها: بتهزري صح؟ قالت لي: لا طبعا ما بهزرش، فعلا انت مش اختهم. وحكيت لي القصه من اولها. في الوقت ده ببص لاخواتي، قالوا لي: ده كل كلمه بتقولها صح، وان الاوان ان انت تعرفي الحقيقه. ساعتها اتصدمت وحزنت جدا للوضع اللي انا فيه، وهنا افتكرت كل المعامله السيئه اللي كانوا بيعاملوني بيها. بس حمدت ربنا ورضيت بقضاء وقدره لحد ما اتجوز اخويا. في اليوم ده المعاملة ساءت أكتر من الأول. مرات أخويا كانت بتتلذذ في تعذيبي، ودايما كانت بتهني ومشيلاني كل البيت. والمفروض اللي هو أخويا بما إني اتربيت معاه عمره ما قال لي كلمة حلوة أو حن عليا. حتى إخواتي البنات كانوا قاسين عليا جدا. في الوقت ده كنت وصلت لل30. قررت إن أنا أعمل قرش لنفسي على جنب، لأني مريضة كلى وربنا خلقني بعيب خلقي، وهو إن أنا ما عنديش رحم، يعني مش هخلف في يوم من الأيام ولا أعيش حياة طبيعية. وهنا أول ما قررت القرار ده وأخويا عرف، أخدني من إيدي وطردني بره البيت، وأخد هدومي ورماها عليا وقال لي: خلاص بقى شوفي بقى مين هيلمك في بيته وابقى البسي بره. في الوقت ده أخدت هدومي في شنطة بلاستيك ومشيت في الشارع وأنا مش عارفة هروح فين. اتلطمت في الشوارع وخفت من الناس، لحد ما لقيت جامع ونمت فيه، وقعدت أنام في الجامع لحد ما قابلت شيخ وحكيت له قصتي. والحمد لله ربنا حنن قلبه عليا. وهنا قال لي: خلاص أنا عندي حل، وجاب لي واحدة ست وبنتها وقال لي: هتعيشي معاهم. وفعلا رحت قعدت معاهم. الست دي كانت مسيطرة قوي، وما كانش فيه أي قرار أقدر أخده أو حتى أفكر إلا لما أرجع لها، وكانت متحكمة جدا في كل حاجة. استحملت وقلت مفيش مشكلة، أهم حاجة إن أنا ألاقي بيت أقعد فيه. واشتغلت وجمعت فلوس. في الوقت ده قابلت واحد ابن حلال جدا، ظروفه تقريبا زي ظروفي وهو ما بيخلفش. وبعد كده اتجوزت، وبعد ما اتجوزت قلت خلاص الدنيا ضحكت لي وهستقر. بس للأسف ما كملتش السنة وجوزي توفى. وبعد ما مات جوزي طبعا ما سلمتش من لسان الناس، وهي بتقول عليا شؤم ودخلتي نحس وخراب. وانا طبعا سكت لاني متعوده على كده. وللاسف لقيت اهل جوزي والست اللي انا كنت قاعده معاها وبتتحكم في كل تصرفاتي مقررين ان انا مش هتجوز تاني، وهقعد في البيت ومش هدخل راجل عليا، برغم ان انا ما خلفتش. طب هقعد ازاي يعني، هترهبن؟ فاستغربت لقرارهم ده. بس انا طبعا ما كنتش فايقه ساعتها. وعدت العده بتاعتي، وبعدها ب15 يوم نزلت اشتغل. وهنا لقيت واحده صاحبتي جايبالي عريس حلو جدا وعرفتني عليه، ولقيت الناس كلها بتشكر فيه، وانا شايفاه طيب وابن حلال وظروفه تقريبا نفس ظروفي وما بيخلفش. وانا في الوقت ده قلت: ايه المشكله؟ ربنا بعت لي سند اسند عليه في الدنيا، انا ماليش حد بعد ربنا. بس ساعتها خفت افاتح حد في الموضوع، لانهم كانوا مبلغيني القرار ده، فخفت اقول لهم ان انا عايزه اتجوز ياخدوا شقتي وياخدوا عفشي وياخدوا الفلوس اللي انا محوشاها معاهم. وفي نفس الوقت بقول اروح اقول لهم ان انا عايزه انفصل واجيب شقه ايجار
واستقل مع نفسي، برضه خفت يقلبوا عليا. فانا دلوقتي مش عارفه اعمل ايه. انا نفسي استقر ويبقى ليا سند في الدنيا. انا تعبت ان انا اتلطم هنا وهنا ومفيش حد مديني ريق حلو. فقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي. ويا ريت زي ما انا قلت لكم الاول وانتوا بتسمعوا، يا ريت تحطوا نفسكم مكاني. عموما قبل ما اقول لك رايي عايزه اقول لك البقاء لله، وان شاء الله ربنا يعوضك عوض الصابرين. تاني حاجه لازم تعرفيها، لازم تتريثي في القرار اللي انت هتقرريه، لان الجوازه تانية دي صعبه قوي في التوقيت ده. وما ينفعش تروحي تفتحيهم وتقولي لهم ان انا هتجوز تاني ما عداش على ابنهم الا 40 يوم. حرام ان انت تصدميهم بالقرار ده. فيا ريت تصبري شويه عشان منظرك ما يبقاش وحش قدامهم. يعني لما تروحي تقول لهم ان انت عايزه تتجوزي، ما حدش هيفهم الكلام اللي انت بتقوليه ده خالص. كلهم هيبصوا لك بشكل مش كويس، او ان انت كنت عارفه الراجل ده او اي حاجه تانية. فحاولي تتريثي ان شاء الله سنه، وبعد كده فتحيهم في الموضوع. محدش متهيألي هيعترض. بس مشكلتهم دلوقتي ان هم لسه موجوعين على ابنهم. ما ينفعش تروحي تقولي لهم انا هتجوز وخلاص كأنه ما كانش موجود. متهيألي هتبقي قاسية قوي. وبالتأكيد ان شاء الله ربنا هيعمل لك الأصلح. وده كان رأيي المتواضع، وانا هسيب الرأي المتابعين يكتبوا لك في الكومنتات. وخليكم معايا في حكاية جديدة من حكاوي هناء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.